السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع التهاب القولون التقرحي المزمن. والمرض ده بيصيب فئة معينة من المرضى. هو بيجي في سن من 15 ل 30 سنة تقريبا، بيجي بالتدريج، ولكن في بعض الأحيان بيجي فوق سن 60 سنة. المرض ده أساسا يعني مزمن، يعني بيجي فترات نشاط وفترات سكون. وزي ما اتفقنا عليه ان هو اساسا مرض مزمن، يعني بيقعد بالشهور والسنين الطويلة عند المريض. وبالتالي احنا هنفرقه بقى ما بين النزلات القولونية الحادة. احنا اتفقنا ان ده مرض مزمن. طب ايه هي الاعراض بتاعته؟ العيان ده بيجيله نوبات من الاسهال، مصحوبة بدم ومصحوبة بمخاط، وبيجيله تعنية والتهاب في البطن ومغص وآلام في البطن. والعيان ده في بعض الأحيان بيجيله ارتفاع في درجة الحرارة. طبعا العيان ده بيبقى عنده أنيميا. طيب إيه هي المضاعفات بتاعة المرض؟ المضاعفات بتاعة المريض ده في بعض الأحيان بيجيله يعني حاجة اسمها توكسيك ميجا كولون، ان القولون ينتفخ بطريقة كبيرة جدا جدا. واخد بالك انت ازاي؟ نتيجة ان المرض اصاب الاجزاء الداخلية من العضلات بتاعة القولون نفسها، فبيحصل نوع من انواع الشلل في عضلات القولون. او المريض ده بيحصل له اختراق او ثقب في الامعاء، وده طبعا بيؤدي الى التهاب في الغشاء البريتوني ويحصل تسمم دموي. او العيان ده يجيله سرطان في القولون. وطبعا احنا اساسا المفروض نتابع موضوع حدوث السرطان ده بالمناظير كل فترة عشان نطمئن ان العيان ما دخلش في سرطان قولون. المريض ده كمان من كتر الاسهال الشديد، ساعات بيوصل لاكتر من 10 مرات، بيحصل له انيميا شديده وبيحصل له جفاف. وبالتالي لازم نعوضه بفيتامينات، ولازم نديله محاليل في بعض الاحيان، لان زي ما اتفقنا ان هو ساعات بيخش في اكتر من 10 مرات. طيب بالنسبه للمرض دوت احنا بنقسمه. آه، بيجي في بعض الأحيان عند المرضى بيجي على حالات بسيطة، وبعض الأحيان مرضى بيصابوا بيه بدرجة متوسطة، وبعض الأحيان بدرجة عنيفة، وفي بعض الأحيان بياخد القولون كله. نلاحظ إن المرض ده أساسا بيصيب المستقيم والقولون فقط في الجهاز الهضمي، نادرا ما يصيب أجزاء تانية في الجهاز الهضمي. هو بيصيب أكتر المستقيم والقولون، وبيجي زي ما تقول كده بطريقة متساوية. ما بيعملش زي بطش، لا بياخد من أول المستقيم ويطلع لفوق. احنا عارفين طبعا ان القولون بينقسم إلى منطقة في الجزء الأيمن اسمها سيكم، وقولون صاعد، وبعدين يجي كده عنده السرة فوقيها كده يعمل قولون مستعرض، وبعدين ينزل عند الجهة اليسرى يعمل قولون نازل، وبعدين ينزل في الحوض يعمل منطقة اسمها السيجمويد، وبعدين يجي بقى بعد كده المستقيم. طبعا هو اساسا المرض ده بيصيب زي ما اتفقنا المستقيم، والمنطقة اللي هي السيجمويد، والمنطقة بتاعة القولون النازل اللي هي في المنطقة اليسرى. لكن طبعا في بعض الأحيان بنلاقيه ياخد كل القولون، وطبعا ساعات الأعراض بتبقى زي ما قلنا شديدة قوي. طيب بالنسبة لهذا المرض، ساعات بيصيب أجزاء خارج الجهاز الهضمي زي القنوات المرارية، بيعمل حاجة اسمها برايمري سكليروزنج كولانجايتس. وساعات بيصيب أجزاء من الجلد، يعمل زي حبيبات في الجلد، بنسميها إريسيما نودوزا أو بايوديرما جانجرينوزا. أو في بعض الأحيان بيصيب الفقرات بتاعة الظهر، بيعمل حاجة اسمها أنكيلوزينج سبوندايلايتس، أو بعض المفاصل. وفي بعض الأحيان بنشوف إن هو بيصيب القزحية. طيب إذا ده مرض بيصيب
جزء من الجهاز الهضمي، وفي بعض الأحيان ليه آثار على بعض الأعضاء التانية. طيب بنشخصه إزاي؟ التشخيص بيكون بالأعراض، احنا عرفنا إن هو مزمن، وكمان بنشخصه، نعمل بقى صورة دم، هنلاقي المريض ده عنده أنيميا، هنلاقي الصفائح الدموية في بعض الأحيان بتبقى عالية، هنلاقي ساعات كرات الدم البيضاء بتبقى عالية، هنلاقي السيري اكتيف بروتين وسرعة الترسيب بتاعته بتبقى عالية. ساعات بنعمل مناظير عشان نطمن نشوف الدنيا فيها ايه، وناخد عينة كمان ونحللها باثولوجي. طيب زي ما اتفقنا ان المريض ده بيحصل له مضاعفات، سرطان في القولون، او انتفاخ في القولون يسموه توكسيك ميجا كولون، او المريض ده بيحصل له ثقب في الامعاء، وده بيؤدي طبعا لالتهاب في الغشاء البريتوني وتسمم دموي. وزي ما قلنا العيان ده ساعات يخش في انيميا جامده من كتر النزيف وجفاف جامد، وزي ما قلنا لو دخل في جفاف لازم نحتاج لمحاليل. طيب بالنسبه للمرض دوت، المرض ده اساسا ليه اصول، عاده بيبقى من ناس ليهم يعني طباع معينه. احنا لغايه دلوقتي الابحاث لسه ما عرفناش ايه نوعيه الاكل اللي هو اساسا بيصيب الناس ديت بالمرض، لكن كل الابحاث بتبحث دلوقتي عن سبب المرض. احنا اتفقنا ان المرض غير معروف الاسباب دلوقتي، وبنقول عليه وراثي مناعي، يعني احنا بنلاقيه في بعض الاسر، وبنلاقيه ليه علاقه بالمناعه بتاعت جسم الانسان. طب ايه هي طرق العلاج بتاعت المرض دوت؟ احنا بنديهم اقراص عباره عن سلفاسلازين او اقراص بنتاسا، وفي بعض الاحيان بنلجا للكورتيزون، وفي بعض الاحيان بنلجا لادويه مناعيه زي الازاثيوبرين، وفي بعض الاحيان بنلجا لادويه بيولوجيه. طبعا الادويه البيولوجيه دي محتاجه متابعه للمريض، متابعه جيده عشان ما تحصلش مضاعفات. لكن في بعض الاحيان بنلجا للجراحه، لان في المريض ده هو ساعات بيوصل لمرحله خطيره تهدد حياته، وخصوصا كمان ان لو حصل سرطان بعد الشر. طبعا ساعات بنشيل القولون خالص، بنعمل له جراحه وازاله للقولون خالص. طبعا المريض ده اساسا نسبه الوفيات بتبقى قليله جدا جدا، يعني هو اساسا المريض ده لو خد العلاج بتاعه مظبوط وتابع متابعة جيدة، نسبة الوفيات هي النسبة الطبيعية. يعني المرض ده مش قاتل، والمرض ده مش معدي. طيب لازم أفرق بقى ما بين المرض ده والأمراض التانية. يعني مثلا في عندنا مريض بردك اسمه كرونز، ده بردك التهاب في القولون مزمن. ايه اللي بيفرق ده عن ده؟ اللي بيفرق ده عن ده ان بالمنظار بقدر اشخص المريض كرونز من القولون التقرحي بالمنظار. طيب في مريض تاني بردك اللي هو في سن ال60 سنة بيحصل له حاجة اسمها مايكروسكوبيك كولايتس. ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن مرض مشابه، لكن عبارة عن ان القولون بتاعه بيحصل له اجزاء ما بتوصلوش الدم بدرجة كافية، وبالتالي المريض ده هو واخد بالك بقدر بردك افرقه ما بينه وما بين القولون التقرحي بالمنظار. ده بيدل على اهميه المنظار في التشخيص. طبعا احنا اتفقنا ان مرض القولون المزمن التقرحي ده مزمن، لازم افرقه ما بينه وما بين الامراض الحاده، النزلات القولونيه الحاده. النزلات القولونيه دي بتقعد اسبوع تقريبا او كام يوم، اللي هي زي التهابات القولونيه الاميبيه، او الدوسنتريا الباسيليه، او في بعض الاحيان لما بناخد ادويه معينه مثلا زي الدلاسين مثلا في علاج الاسنان، لو طولنا شويه في العلاج بيعمل التهابات برضك في القولون اللي احنا بنسميها ممبرينس كولايتس، سيدو ممبرينس كولايتس. ده اساسا من ضمن الامراض
المضادات الحيويه ساعات تجيبها للقولون. طبعا لازم نعمل تحاليل برضك، نعمل اختبار للغده الدرقيه، لان الغده الدرقيه دي ساعات لما بيحصل فيها نشاط بتعمل اسهال مزمن، وده ممكن يلخبطنا مع القولون التقرحي. او في بعض الاحيان مريض السكر برضك ساعات بيحصل له التهابات في الاعصاب اللا اراديه، وبالتالي لازم نعمل له برضك متابعه جيده. وطبعا كل الحاجات دي كلها بتبان في الفحوصات والتحاليل. احب الفت النظر ان في ابحاث كتيره دلوقتي بتتعمل على مستوى العالم لعلاج القولون التقرحي ومعرفه اسبابه. حتى كمان في بعض الابحاث اثبتت ان في لما بنحط زي حاجه كده على الجلد فيها نيكوتين بتحسن المريض دهوت. وفي ابحاث تانية بتقول والله الناس اللي احنا بنعمل لهم الزايده في سن مبكر اقل من 20 سنه ما يجيلهمش قولون تقرحي او نسبته بتقل. كل الابحاث دي كلها يعني طبعا ان شاء الله هتوصلنا لعلاج جيد. وفي دلوقتي ابحاث حديثه في الولايات المتحده وادويه فعلا نزلت جديده بالنسبه للقولون التقرحي وجايبه نسب شفاء وتحسن عاليه جدا جدا. انا بشكركم والى اللقاء في فيديو تاني. ارجو ان كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.